مركبة حمل، رقم سيارة حمل، نفس الحالة. وجه لنا الدورية لانه حاليا احنا داخل مركبة مدنيه. الدورية الظاهر جاي نرمش وندق له هورن ما يعطينا الطريق، فاجراءكم سريع لطفا. السلام عليكم. السلام عليكم. انزل والله، انزل انزل. السلام عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. انت منين جاي؟ من بغداد. وين رايح؟ الاربيل طالع ان شاء الله، من كركوك على اربيل. يعني حملك تاخذ الاربيل. ان شاء الله. زين، ليش ماخذ side اليسار وما تنطي طريق للسيارات؟ اني؟ اي انت، اي طبعا. لا مستحيل. بعد الدورية هسه ليش استوقفتك؟ ما اعرف، انا متفاجئت وقفوك؟ بالدوريه. فاجأت؟ اي. يعني ما تاخذ side اليسار؟ يعني ما مسوي شيء غلط. هسه احنا ما قلنا. نعم. انت هسه كنت تمشي ب side اليسار. نعم. انت المفروض تاخذ side اليمين، ليش؟ لا العفو، هناك الشارع بيروج. اي. لهذا انا اخذت زين ذاك الروج ال side. الروج، انت الروج ما تقدر تمشي عليه والسيارة الصغيرة تمشي عليه عادي. مو اني حملي ثقيل. حتى يعني لو احنا حملك. من خلالك يعني نتمنى تبلطونا هاي الشوارع، احنا سياراتنا كلها حمل ثقيلة ما نقدر نمشي هو بهذا هاي ال side. هاي الروج منو سواه؟ غير سياراتكم الحمل. إي صحيح. احنا تحملون اكثر من الحمل المقرر، هذا هيك يصير بيه. راح اسالك سؤال. نعم. شنو رايك بالسواق اللي ياخذون side اليسار، بما انه يبين انت سايق معدل ما تخالف؟ الله يسلمك سيدي. شنو رايك؟ والله سيدي يعني انا رايي تدري شنو بهذولي؟ اقول يعني لهم ما يعطون مجال للسيارات. لا، مو السيارات صارون. الصغار هم خطيه، اللي عنده تمام. مريض، اللي مستعجل، بس مثل ما قلت لك انا طلعت من ال side على مود يعني انت الشارع مو هناك دائما تاخذ اليسار. مكسر. لا والله، بس على مود هاي الشارع صار لك مكسر. ايش قد انت ماخذ side اليسار؟ ما أكثر بس من بس عبرت هاي المسافة المكسره 5 دقائق، ورجعت. دقيقتين؟ لا اقل. نص دقيقة؟ تقريبا، يعني ما طولت هواي. يقول يا الله. يا الله. انا بسيارة مدنية وراك انا وعندي كاميرا وجاي اصورك، صار لك اكثر من 6 دقائق انت ماخذ side اليسار، يمكن 60 سيارة عبرتك من اليمين، وراح نتخذ بيك اجراءات قانونية.